بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان ذي الكبرياء والعظمة، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. اللهم صل على محمد وآله ونبه لذكرك في أوقات الغفلة، واستعملني بطاعتك في أيام المهلة، ونهج لي إلى محبتك سبيلا سهلا، أكمل لي بها خير الدنيا والآخرة. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان ذي الكبرياء والعظمة، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. اللهم صل على محمد وآله ونبه لذكرك في أوقات الغفلة،
واستعملني بطاعتك في أيام المهلة ونهج لي إلى محبتك سبيلا سهلا أكمل لي بها خير الدنيا والآخرة سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان ذي الكبرياء والعظمة وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم صل على محمد وآله ونبه لذكرك في أوقات الغفلة واستعملني بطاعتك في أيام المهلة ونهج لي إلى محبتك سبيلا سهلا أكمل لي بها خير الدنيا والآخرة سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان ذي الكبرياء والعظمة وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم
صل على محمد وآله ونبهني لذكرك في أوقات الغفلة، واستعملني بطاعتك في أيام المهلة، ونهج لي إلى محبتك سبيلا سهلا، أكمل لي بها خير الدين